Azul flawen, azulek widak i d-isellen. دونك أسا يقدر باش نهضر شوية في لاكتواليتي قدرون السنايا خام لا جياسكا وحيد تموت القبايل. دونك خدمة دي بتيت مينياتور يطلي العشا واس خدمة جي ترافاي بي واحد 2 زيس سي با ماشي ذا وعري ثوار سي جوست باسكو جو فولي ترادوير اين تخمم ما غيني قدرون تورا كيتلي خام لا جياسكا اون ايماج. Donc, خدمة d'un groupe يكسر à droite et un autre à gauche ملالي وساوان راني هضرات شوية الحوايج كي à gauche à droite. Donc, قيمة ديالنا غاد نهضر من بعد الديتاي نهضر شوية في لي جروبين كلي ابري يكون دوغالا. C'est l'espoir d'Africa. يسير من تمازغة عزيد كثيثة ما تحاسب قبيلي انت إلا كرا الكذب ظلنتي لا قبيلي ويبغانا دي خدم شوالد يسكن لا قبيلي مراتي لي ذكرى ولا غتفدوني لا قبيلي هرسات هرسات دودر في القبايات دودر في القبايات قابيلي لا قابيلي قابيلكا لا قابيلكا C'est l'espoir d'Africa. القبايات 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 يسير من تمازغة انا وتخلينا في ذلي وذرة والله قبيلي انا ويك تعبرنا في ثمور ذرة والله قبيلي. دونك قلا نوغالا وند دونك نبغى نهضر السيا نعاود شويه في لا جي اس كا مي افون فاش تاين نسعى اون تري بون نوفيل كو لا جي اس كا اللي تربح دونك تربح كونتر مسقارن الثوره جي اس الثوره 2-1. دونك ويدا هني كني كونتر ملال ساتفتو ينا راه غيطلي. الحمد لله سدير ثان ليكيب تربح تساوي دي ريزولتا ذا نيفا دينيا ويداك ني يدي هضرن ديك تبان ستعرف كلاشانيني سيل فو بلي ثان كنت داعي على دوزيام فوا والله ما غار لي ميساج نوان سي با لا بان تكتب تستعرف كاع نيثون باسكو هذا زرا سان في دو ترافاي هذاك الزر وتسوبريمي انسي تسويت دونك سي با لا بان تكتب تستعرف وتغرغر وتقرغر. دونك دونك سولون لي ماجوريتي تاع لي ماكيين زعما ما يصير نوم داع نتهضر مداتيني واش وتسالي الدرا لي ميديا ني الجيريان اي تو يمكن لي ميديا الجيريان جو مفو دال باسكو نتزر غارة وذا ني ما الا زريت بغا دواعين بغا كان فهمت جامي زعما انا يدور نقرويه ون يديتون لا بونسي نو امبوسيبل باسكو كي قروي تريقلي. دونك وذا ني لي ميدياني لو كان وسنف كان راه فوس وسنف كان راه باش كادو سوا قرانا جامي هاديك شمن راه وخامنا يمكن سليكيبايا لا غوش توالي ما كاين يغدك شمن ومن بعد ني افيك ليكيبايا لا دروات يكسار يغدك كاثن فوالا. دونك هكا ما تزارم داغن اشاك فوا لي ميديا الجزائريين ما الا كاثن تد فرقاز صافي دير رقازني د العاليث ما بغا انت تصغلين صافي دير رقازني د العاليث ما تش فاهم شحال يوثن في ما تبين جامي عدد لا تلفزيون ني ريان دي تو فغانا تصغلين وسخن تسوس سخن تسفوحن تي تو باسكو يقوم دي الشم قبرينزن الا اي تحمد كيف كيف فرحات كيف كيف سعيد كيف كيف فاصون هنا انا نيك لا كابيليا نو سي اونتي كابيل
دونك نعاود نكيني بور موا أيني زريغ بلي لا اونفان هضرات ميم القبايليين لي جون هيا اي تو ما هزرم لا تيليفزيون الجيريان كاثند فرقاز دونك زي سكرا سي سور كي وازوح إلا شوية مي غطاس ولاش دونك فات اتونسيون فوالا دونك السنايا بغانت لي ميديا هي وإذا كايت توالي مدايا بغانا صارين صارين الكازايا شريف ملال وكون قرار يغلط راه يغلط كيلكو بار بوتاتر لانت الحوايج ندير يغلط حاشا وين نغلط راه حاشا وين نخدم راه نغلط راه مي بصح صدير بغا نتا صغير نتا تو بري ايوا شو تعلم ايوا شو باسكو داركاز باسكو داركاز ولو كانت تروماركي من اللعيبه هذا يقلان دايا ليكيب هذايا يقلان كذايا جو سوي سيور اي سارتان بلي مازالوا علمنا بلي ثلاث لاشين تقبايليت لاشين ا 100% تقبايليت وداغن جو ديبلور القبايلنا سوي داك يموسناون سوي داك لي جوار داغن ساعه نزمر نخدم كني داغن لي بلاطو ستقبايليت ميم لي شانايين نغا ستقبايليت كو سوا تقبايليت تي في كو سوا بربر تي في كو سوا تي كيو 5 اون توكا ايواشو ودخدمنا راه نوني لي بلاطو عندها تخدم لي زاناليز لي ماتش لاكtualité تمورت القبايل قبايلي ايواشو ونزرر نشتايا وهذا نخدم من البروي غير نخدم من ويدا كيستعرف هذا نوني دانا نخدم من البروي افيك لور ميساج افيك لور انفان كني سكي دي فوالا نهضر جوست لا فيريتي الحق يعني الا كان هكا دونك ايواشو نشتاي الكليون ولا شي تموت القبايل نتحب نحسي وإذا كي يتمثل يستعرف تو كو انا نخدم يمكن دونك كي كنشتايا جو ديبلور سارتان كابيل فوالا دونك سوا لي جوار نعاون داك مصاي داك من هذاك اونفان بلان ايواشو دونك ما نهضر كيف ملال نغ عيبود نغ يتعب سلام نغ جحني سي دي زونفون دو كلوب سي دي زونفون تموت القبايل ايواشو نبغى نصغلي دونك كي يكون ديني القبايل إليكم قد فير معيبود نمل عليا ايتو اونفان جوسكا لا بروف دو كونترير داغنيا سيدير ماشي العبد ما يبدل نبدل ديدس فوالا ميتو بور لانستون كينيا اي نسلو ملال اعجبية اسميتو يساو إنيكين كينيا تيلاق لي زونترينور هاد لحقنا راه تموت القبايله قاد سينا تحفظ نتا قبايليت تيلاق لي جوار ديالنا لعب كلاجياسكا حفظ نتا قبايليت سي لي كونترير وين نتوالي سينا يكسر لي جوار تيلعب بليك القبايل عاد كلاجياسكا هضر نتمسلين سيس من لاجياسكا ما توالي فاروق بالقايد اكد وين مسقان هذا وين اكد وين فوالا دونك تزرم بلي سي فو يعني لي دو بيرسون سي دي و شحال يساعدنا كلاجياسكا اول تقبايلي في الظهير راه فوالا دونك يمكن نعاون تموت القبايل تي لاقات ديباراسيون شويه كاينين لابوريتوريين يصفوا حتى تموت القبايل لي كاديا سايل القبايلين السيرفيس تلقى ان ديباراسي زيسن دونك هاكني كينا مثل مسكين ملال تي كيو 5 يخدم اون انترفونسيون هاكني نيك يساد اوبسلي غادي يسوفر اناصلي دونك داشي غادي ينيك شتايا دايا صدير يعني تورين كينيا لا جياسكايا ماشي دا كرانا يمكن قرا نتمسلايس تقبايليت نهضر تقبايليت ماشي دا كرانا تيلا قاتيلي الجزائر كومبلي الجزائريين elle nous a rejeté depuis des siècles à faire c'est-à-dire الجزائريين elle nous a يمكنيش القبايله على كل حال c'est-à-dire ماشي ثورة elle nous a lisé donc je vois pas pourquoi iwashu ينتبع لا سنعجبين يا ولدي ولا ودا واش نعجبين راه نساي با دو فار بلوس اي سي تو
خدم في العمري، خمم في العمري، tu t'en fous du reste. دونك كيما هاد الزرام كيف قال لا ديريكسيون ايون لا GSK داراو فاميل تاعكو الكل داراو فاميل que ce soit عيبود que ce soit ملال que ce soit لي ديريجون إلا ندير الكل داراو فاميل سي بور سا وشنو عجبها وإذا كاين تتوالي مدايا ان بو بارتو دونك لو كان باغ اكزومبل يعني l'administration algérienne est réglée à un quart de tour à un quart de tour تلاق لا جياسكاي تلاق لا بروميير لافريك تلاق نتا تمزوار في لافريك واشو باسكو نتحبي غنخدم نكنيس القبايل نتحبي هاد نسبيني مالنا نتحبي غنزوغ سواين نسعى دونك نتحب صدير ماشي غير نسعى نويض نتحبي غير نسعى نكني غير نخدم نخدم ينكني دونك on n'essaye pas d'être quelqu'un qui ماشي داير كني فهم دونك كنت ظلمت وراه مع ملال مسكين افيك سا ديريكسيون خدم ناس دي باطون دون لي رو بون انا تشوف عندنا زعما ياكش مال حبس لا نتا مي ياكش مال حبس باسكو ذا قبايليا ميم ربرا بيكش مال حبس باسكو غادي ساليان تموت القبايل يتعاون تموت القبايل ومن بعد خدم ناس دي باطون دون لي رو مثلا ماركين باغ ربرا سي لو دوزيام enfin, la deuxième entreprise qui paye ses impôts en Algérie après son attaque. Donc, mais ولا حد شو تشوف انا ولا شو تشوف انا باسكو واشو grâce à يونا مربرة بملال كلا ثموش القبائل مازال لي دوبو فوالا دونك كيطلي مسكين دار ملال اللي هضرت دنيك يا ان كومبلو فانا يخدمن انفا يتمولو ذايا باسكو نتا البريزيدون سياسه واحد لي زاكسيونير بور ديستيتوي دونك منو ذا يتعيبود جعفر يتمولو ذايا هذا هو هي هذا هو دونك ذا قبايليا دونك وإذا attends تلحقي دون فوتو دقيقة كان كنت تسكينا كويك تد فيسبوك تكسو اوكي انزل لا فوتو غادي شي كذا شوت فوالا اوه ناس جعفريت مولود ذويا لا ذويا باه دونك سا اكسبليك تو دونك نكي بون سينا غير مليح نكي جعفريت مولود دايا ثقاكم تزرمت شوتي كل إنك تاعني لي زاكسيونير نيان إقلان الجزائر بغانا يثكسن باسكو يبلعسن لي فانيك الكلوب لي بريفيلاج نيك ساعنا يني عدانيك اللي يبلعيثن دونك بغانا تو بري ثصغلين ثكسن كلا جياسكا دونك كدا شي تخدمن نيك شاك لا فان سادير لا فاي دو ماتش تشوف عند حاجات جديد باش بور ديستابيليزي لي جوار ني لونترينور ني ديستابيليزي لا ديريكسيون ني يا بحال ماشي ما تخسر في جي اس كي فوا زعما مي اونفان دير نوني سون كونطون ما تخسر كي تعسن دي تعسن غاس تربح غورس تخسر قروي وإذا شويه راني تحبها كمل لا يعني كي تشوف وقتي قفريد يشوف غير تيدصح كي قفريد يعني جامي ترارو بريد دونك ça veut dire مريفة تيلاقا تير il a appris que زعما هذا يخدم mieux que lui voilà donc c'est ça ce que j'aime de lui c'est quelqu'un qui travaille fort يبغى يخدم ومن بعد sa vie personnelle ça le regarde lui mais quand il s'agit de la GSK الهضوره يعني كي مثلا ماركي مسكين معتوب ترحم ربي مسكين هضرت كيف في ثموت القبايل في مازيغ مسكين هادي دوك باين دانش نتورا كنيسة القبايلة تالمون سونا تالمون دوبوي 62 نتنا فين شتايا دونك هكا هضره ثاض كان كيف فاز واحد
القبايليت نحسس نتبع دونك هكا. دونك من لالا ثورا يجيني ثن مليح، يجيني ثن مليح مليح. دونك ثورا سوا ثورا il faut choisir افريدي، سوا غتختارط دافونسي نو دو ريكولي داني راك نخدم اين عندنا نيكل tellement اين عندنا نتعاسد توجور لوتر بارتي عندها ils vont nous rejoindre les aider la pensée et tout mais nous fait bien impossible تخمم à leur façon. Donc voilà, c'est le moment. Donc القبائل soit derrière من لالايا وين جاميان شوف لا جي اس كا باسكو ما سوفونت ثندانا تقل على نقل على la même situation il y a 3 ans en arrière. Voilà donc voilà donc maître remarqué مكزيك من لا اللي قراك l'ouverture du capital parce que بزاف لي سيبورتير قارنا زعما نتا يقومن l'ouverture du capital mais c'est ماشي نتا اللي دين l'ouverture du capital c'est le CSA. Ça il fait partie enfin il y aura quelques actions mais c'est pas ماشي il sera un actionnaire majoritaire. Donc ايت مولوداي ثورا تيلا قادي يدير الكابيتال غتظلم راه تقل لا جي اس كا باسكو البروبليم سي ذا نشتي راك نظرا لي مارشي عدن خدم زعما ils ont appelé pour le changement total dans la GSK. انت leur but c'est pas ça ماشي le changement total c'est juste هذاك la direction هاي qui les dérange ثنا مليح مليح déranger ثون باسكو نلحق على مسقارن la finale de la coupe نلحق deuxième chaque année il y a un bon résultat يمكن pour moi c'est de très bons résultats وداغن c'est régulier c'est-à-dire stable c'est-à-dire la première année on l'a sauvé de la relégation la deuxième année on l'a championnat on a failli l'avoir ce n'est pas les coulisses الجزائر زعما كي كومون سا فونكسيون لحق لا فينال لا كوب d'Algérie la deuxième année la deuxième année placé en quatrième malgré que Foucault la saison avec les coulisses dernières et tout sinon c'est là placé même mieux que ça voilà دونك هاد نهضر شويه في ذاك لي جروبين اغوش القبايل السيرفيس هي دونك مثلا ماركيم اون تيت سي جعفر يتمولدين كويل جعفر يتمولدين والله ما سنغ ثابار ثلاثه نشي عيد وحفاينين يفوتو ونتا ستمر ثانيين سيتو تبين ويس سيديوسا ومن بعد يسدا لا بيرسوناليني كويدان اللي والله ما سنغ باسكو وزرا غير با لا شاني كاش يخدم نتا الجزائر تي في غيا تاع مويسيت الجزائر تي في نصيح عليه حداد دونك نعلم انسان غيديوسا نعلم داش يخدم داش يتخمم ومن بعد يسد البونوم ايضا قالنا كنت سيناريو دا مي قال لي ستان فويو يسعى وقيت طفلي طواليت دينغ 1 نوفمبر كوميكس وين حنا من سيرتان بريفيليج دونك ثورا يقد كونتري سون بيتي ولا شاك غورما voyons que je suis pas sûr, enfin ouais c'est mon avis personnel parce que Smith Dwayne il y a une année à le faire وين تي دار GSK وين بربر تلفزيون la façon dont il s'adresse ملال يتسفين بلي يسعى une haine envers lui donc يعجبها ومن بعد la façon dont يهضر la façon يعجبها donc je le fais partie de l'équipe parce que يكرهه United la façon comment il a parlé avec الملا lui يعجبها voilà تود نقل على البونوماي لا بونوماي même حناشي مسكين c'est le mal de la GSK vous voyez c'est يغدك الشمن روخمنا موش القبايل هذا هو صاروا باي دونك ثما تزرم مالك زلاف يكشم واقيلا 500 مليون الى ديكلاري
il a déclaré بلي كيف 2 milliards. Voilà. Donc le trafic c'est tout. اي قيمته راه داعني السيدة هي هي خرج في محاينك حتى الفيغورا ويثور غير خدعان واحد العروش ومن بعد الى في افير واحد السيكوريتي ميليتير ومن بعد تجي انت تهضر لي بلاطون يونس تديرونجي يخدم دي سمس سويني اكترمون 2001 128 مور مساكيت لي جون دونك كيثد باش كيغدي وثن كني ثورا لي بلاطون وعرب هذا هو سي le poison de la Kabylie. دونك وإذا كاين كنا درنا وإذا كاين كلير سي لي كادياس القبايل من السيرفيس شي سن غدي كاثن ترى يكون وإذا غني ثما ما إلا تزرا ميون سانوتر كادياس في كميتيد في كميدي سميس درنا قال ليستاين اون فا إلارجير لي جروبين داكا تعود نقل على لا ضروات هي وهي رشيد زواو وهي واقيلا ثلاثة اللي مستقبالي تهضر اثنين ثلاثة اللي مستقبالي تهضر اثنين باش ارتاحشو دونك ضمال سي ان اكسيونير ومن بعد وهي مثلا وهي سي لو مال دو لاجيس كذا هي شنو اسمي تحوايجات لاجيس كا خطير تورا انا ميس ديفان وفريد يخمس لي باز من لا ليك لي لا ديريكسيون اكطوال سعيبود توت لا ديريكسيون تبين دوفري تبين ثفاث يدريمن صدير هاديك الشمن يدريمن لا ستابيليتي اي تو يغادي قال لو مسيو باش يكاد يطفي لا جي اس كا دونك فوالا المال لا جي اس كا ومن بعد تورا يقيم دوية وي ثما كاينين الخمجية كزيك اسمي لا يلعب ذا جوار جي اس كا زريت ماكثي غادا سماك نكسوسوف لا فاصون بي كسوسوف كي انجلترا سي ان فويو تورا تزرب صدير بلي قراكم توالمت قال لي بلاطو إلا ريان افوار واحد لا جي اس كا ولا راه ذا سميتو ولا راه ذا جوار صدير لونفون دو كلوب باش كدهر او نون دو لا جي اس كا دونك وي تورا يقال يهضر في جي اس كا يهضر لي سيبورتر جي اس كا نتا الور كون نتا بدات انه كاينين مون كلوب يعني دو كور سي الحراش ما لو ساندي ولا ماشي شي تالمو يوقع ربي يساك تعدنا نو بالقايد وي بالقايد هي سي فري سي ان مايسترو لو كان يروح على لوروب نو المايسترو اسمي لا لعب في جي اس كا خمس يسم سي فري مي اي مذاكر ثلاثه هذا راني ستان اونفون دو كلوب تو سيد ايور وذا غادي جامي سليغ وإذا كي ثورا ثلاثة أيام أول استقبالي جامي هضرنت شحال يسعدان قثموش القبايل أول نتقبالي توتي هضرنا راه دونك أيه سي با ماشي القبايل اللي نوينا وسعنا للضروة وسعنا للحق هضرن استقباليت وسعنا في تقبايليت وسعنا للضروة غاد هضرن في لاجياسكا مي ذا شو نعاون لحقا كثنا غاد سوي ذكية يدل ديني فردان باش كوي ذكية قلنا هضرن فلان غين كني دا فوالا وفغير كان قلعنات ونوية البونومية أحقر بالو كان ذا حبس ودا هضر في معتوب الناس ويا واحد عنده ويا عفوا الكلنسون غاد حبسون ودا هضرنا في معتوب الناس باسكو لو كان مازال الحيث إلا قضى عني وزيت اشاني اون فاليو اتحبست باسكو داني وحبس وهضر او نون دي سيبورتر لا جي اس كا كحوايجنا راه لي سيبورتر لا جي اس كا تو لي ريبريزونت با ماشي ديك الشيء معزوزين مقزوزين السفريطة سور لي بلاطو لي شناين وعرفوني تو سي اون هونت والله هذا لا هونت فلاك زريت جي هونت هاد السلا تهضر ضد
ماشي زيتو السين تهضر ميم با. دونك حبس كاع عينيك لي بلاطو غيستخدم تا كاينين باش كتوصل بيان توسخ اكثر. وداغني ما الا كنتي كهضرنا كيف في معتوب، جامي زرا معتوب يروح دار لي شاني ارابوفون باش كديو في لاجياسكا، جامي يروح لي شاني ني اراب ني لي راديو ني لي تلفزيون باش كديو ثنكني باش كديو تموت القبايل كشتي دين كان لي شاني ارابوفون دين كان. فوالا دونك فوالا دونك مسيو معزوزين مصطفى معزوزين. Donc, vous n'avez ni la crédibilité ni la légitimité pour parler au nom des supporters. S'il te plaît, tais-toi. Donc, tu n'étais pas élu au nom des supporters de la JSK, non, au nom de la Kabylie. La Kabylie, ça me où le linge sale se lave en famille, donc arrête tes conneries. دونك كي نتقرا مسقال شويه الا بزاف ولا شيت تسيت سمعتو بالناس باش كيقراي زعما تو ديفون باش السطاطني تيزيو جوج هادي قرا سمين معتوب بالناس زريت سي لا هونت زريت تشيني تا با الضربه تهضر فاش تاهي تا با الضربه تزلت فاش تاهي ريح كان قبايلين السيرفيس وداني لو كان معتوب بالله وحق ربي ما يقبل صديق اتسختير تسنينت معتوب لوناس النوع كاينين نو الستاديوم سميتاس لا كابيليا لو ستاديوم اوف كابيلي باش كذا قرح مليح وإذا كاين لنا ضروات وإذا كاين لنا غوش وإذا كاين يكون دي تاوين على لي بلاطو باسكو زريعة ان بو بارتو داش يقرح العباد يقول لنا هاد القبايل مارسلني ولايا نكي ذا قبايليا نكيني نتموش القبايل نكي لا كابيليا هذا داكشي اللي قرحان. دونك سافو دير لو كان الستاد ننتيزي وزو من لا كابيلي الستاديوم دو لا اوف كابيلي ذوار اني قرحان مليح. دونك كتشي حبسوه الضرارة في الستادية حبسوه الضرارة في تموت القبايل. tu représentes personne représente toi-même كان كتشي هضر في العمري فوالا c'est un il a génocide néant 128 morts jeunes qui موت القبايل en 2001 donc هكا donc حبس.